ابراهيم دياز كيأهل المنتخب الوطني المغربي، وهذا هو السبع اللي كان ناقص الاسود. اليوم كان حاضر مولاي الحسن مباراة المنتخب الوطني المغربي ضد تنزانيا. المغرب يعني كانت عنده واحد la motivation ديال حضور ولي العهد الامير مولاي الحسن. كما شفتوا من بعد ما وصل الامير او ولي العهد مولاي الحسن لمركب الامير مولاي عبد الله بالرباط، اللي دار فيها مقابله ديال المنتخب الوطني المغربي اللي ضمن التاهل ديالو رسميا على حساب المنتخب التنزاني بهدف مقابل لا شيء، واللي تم التسجيل ديالو عن طريق اللاعب المخضرم العالمي ابراهيم دياز. نشوفوا الهدف ونرجعوا. كما شفتوا هدف ولا اروع، زلق ليا défenseur، جر كره vraiment بيت بوم، صراحة الله شي حاجة واعر. ابراهيم دياز تحياتي. ونشوفوا من بعد تسجيل الهدف الفرحة ديال ولي العهد الامير مولاي الحسن والاميره لاله خديجة. شوفوا معايا الفرحة كي دايرة، صراحة الله شي حاجة اللي تثلج الصدر. صراحة الله هاد la grinta وهاد la motivation وهاد التشجيع، ما خصش la coupe تخرج من البلاد اصاحبي، خصها تبقى هنا، ما خصهاش تفوت الحدود، ولا عزاء للحاقدين. ها هي، شوفوا الفرحة ونرجعوا. كما شفتوا فرحه عارمة كيبان لك بانه كتشوف vraiment خارجه نابعة من شوف vraiment انا خاني التعبير، لانه الماتش ديال اليوم كنت على اعصابي. الدراري داخلين بحال دايخين باغيين يماركيو، يعني كيعلموا واحد الحمل ثقيل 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 ثقيل، ولكن الحمد لله ربي ما خيبناش. سجلنا الهدف الاول عن طريق السيباري اللي تلغى بداعي تسلل، ماشي مشكل. المهم هو اننا جبدنا كواري، درنا يعني محاولات. كانت واحد اللقطة اللي كان فيها يعني تدخل اللي نقدروا نقولوا تدخل يستحق انه الرجوع الى الفار، ماشي مشكل. دازت ال mi-temps الاولى 0-0، ما كان فيها حتى شي هدف، الحمد لله. دخلنا في mi-temps الثانية اللي كان فيها يعني واحد الكرينطا، شفنا فيها زلزولي، شفنا فيها الحاج، شفنا فيها حاجة واحدة اللي ما شفناش، هو ما شفناش اوناحي. اجدد يعني واخص الشكر لهذا اللاعب هذا النحيله، لانه تصاب. نتمناو ان الاصابة ديالو تكون يعني اصابه ماشي مكلفة، وان شاء الله بالله نشوفوه في الماتشات المقبلة بحول الله. بعكس دخول الكرة الذهبية الإفريقية سي أشرف حكيمي، الظهير الأيمن المتألق العالمي، اللي عطى واحد النخوة، اللي عطى واحد الحلاوة للماتش. طب شوف حكيمي اليوم vraiment شي حاجة اللي بزاف. أنا بعدا على قلت أنا عجبني حكيمي، داروا très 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 bon match، عطى واحد الحس هجومي، عطى واحد النكهة، عطى واحد la valeur زوينة للماتش. مع احتراماتي الاسود زلزولي ولا لعابه كاملين، تبارك الله عليكم. نشوفوا دابا الفرحة ديال ابراهيم دياز، غالبا شفتوا اللقطة انه احتفل بالصديق ديالو اللي موعت اللي هو نحيله اوناحي، اللي كان اصلا شكل هو وياه الماتش اللي قبل واحد تيكي تاكا، واحد un deux، واحد duel top. نشوفوا الفرحة ديالو، vraiment فرحه، شابو ليه هذا السيد هذا. كان خاصنا هذا السيد ابراهيم دياز، ها هو جا. شوفوا اللقطة ونرجعوا. كما شفتوا كانت فرحه وكان احتفالية خاصة بال tenue ديال اوناحي، اللهم لك الحمد. سجل هدف في الدقائق الاخيرة، الدقائق الاخيرة، نقول لك ماشي دقائق اخيرة، mais كانت تقدر تكون رصاصة الرحمة. ماسينا دفع défenseur في يعني في مربع العمليات اللي خلق واحد الروينه، اللي خلق واحد المشكل كبير في دكه الاحتياط وكذلك في الطاقم ديال تنزانيا. نتمنى ان شاء الله باذن الله ان هاد الاخطاء اللي داروا في هاد الماتش ديال اليوم، ولو اننا ربحنا، ولكن راه الاعصاب، راه القلق، راه التوتر غادي وكيتزاد، والماتشات غاديين وكيصعابوا. الا شفتوا البارح الناس اللي تفرجوا، كان اقصاء المنتخب التونسي نسور قرطاج على يد المالي، المنتخب المالي، منتخب مالي اللي تعادلنا معهم 1-1 في الادوار مجموعات، في دور المجموعات. البارح شفنا مالي واحدة اخرى، السنغال كذلك لعبوا مع السودان. السودان au début ضربوا بيت عالمي، انا بعدا تصدمت فيهم، ولكن السنغال ناضوا لهم. ce qui fait الدراري، خوتي خواتاتي، السبوع الحرار، ماتشات غاديين وكيقصحوا. ce qui fait que دابا الركراكي خصو يشوف ويعطي واحد التحليل اللي غادي يكون منطقي للمباريات واللعابه، كل واحد يعطيه حقه فين غادي يلعب. دابا حنا غنتسناو انتظارا زعما الفرق او المنتخبات اللي غادي يتاهلوا باش نشوفوا معاهم غنطيحوا. و ان شاء الله باذن الله نتمنوا الخير، وبغينا la coupe تبقى هنا. الا كنتم متفقين معايا الاخوان وبغيتوا la coupe تبقى في المغرب، منطقيا كنديوش بالعاطفه، كنديو بالمنطق. الناس اللي كيفهموا في الكره الكويريه الرقيقيه يقولوا لي واش la coupe غتبقى في المغرب او لا. باش ننهيو الحلقة ديالنا، وكذلك في نهاية المباراة كان خروج ابراهيم دياز اللي خلق واحد الشنآن، واحد الصراع بين ابراهيم وكذلك يعني لاعب او لا طاقم ديال المنتخب التنزاني. شوفوا ردة الفعل ديالو. هنا بان لي السي ابراهيم بانه ولا vraiment عبد القادر دياز ابراهيم اللي نوضها حتى هو كيقول لهم ديك ديال فهمتي طلق مني خليني. شوفوا اللقطة ونرجعوا. كما شفتوا المهم كان هناك واحد الشنآن ما عرفتش بالضبط علاش، ولكن كنشوفوا بن محمود كيجرو شادو، جاو عنده طاقم يعني طاقم مغربي اللي حاول انه يصد هذاك الغضب وهذاك القلق. الحمد لله دازت الامور بخير وعلى خير، خرجوا الناس كيتصوروا مع ابراهيم دياز يعني المنتخب التنزاني. اللهم لك الحمد، ربحنا تاهلنا. خوتي خواتاتي مغربي بالازواق، نتمنى لكم ان شاء الله بالله الحلقة ديال اليوم خفيفة ظريفة نالت الاعجاب ديالكم. كذلك الناس اللي اول مرة غادي يشوفوا هذه القناة، ما عليك الا دير subscribe، like وال partage، المزيد من الدعم. حنا 600 واحد في العائلة، بغينا نوصلوا لاول 1000 مشترك ان شاء الله باذن الله، وفضل الله سبحانه وتعالى وفضل متابعينا ومشاهدينا الكرام. معكم سفيان، قناتكم مغربي بلا زواق. l'essentiel عندنا هو اننا تاهلنا وديما مغرب، وان شاء الله بالله كنقولوا بشعار الله الوطن الملك. ما تنساوش like، subscribe، commentaire، ال partage. شكرا لكم على المتابعة وعلى التشجيع، ونوصلوا 1000 مشترك، بقاتنا 400 غنساليوها في هذه السيمانة ان شاء الله باذن الله. خوتي خواتاتي، ارائكم تهمنا، وقولوا لي مع من غادي نطيحوا في الدور المقبل ان شاء الله باذن الله، ومبروك عنا الفوز مرة اخرى. Peace.